ليش الغرب يحرقون القرآن الكريم؟ وشنو السبب استهداف القرآن الكريم بحد ذاته؟ بداية، مشكلتهم مو مع القرآن كورق، جلاد وورق، مشكلتهم مع مضمون القرآن الكريم ومع رمزية القرآن الكريم، لأن القرآن الكريم مضمونه فضح لليهود وفضح للظالمين وفضح لخططهم ومكرهم، فهم قرأوا القرآن بتمعن وقرأوا القرآن بدقة ولقوا الآيات اللي موجودة به كلها فضح لخططهم ولأعمالهم. وقبل فترة مو بعيدة اليهود طلبوا أن المسلمين يشيلون كل الآيات القرآنية اللي تذكر اليهود من القرآن. ليش؟ لأن القرآن الكريم كشف كل خططهم وكل ألاعيبهم وخفاياهم، واللي راجع القرآن الكريم ويتدبر بآياته يلقى كل هذا عملهم واضح. ثانيا.